صار لنا 14 سنة نخدم موسى بن جعفر عليه السلام، أنا وأولادي، وإحنا ما نقدر بعد هاي الشغلة، يعني ما نقدر نعوفها. سلام الله عليه موسى بن جعفر. أنا صاحبة أيتام، عندي 4 أولاد، 3 ولد وبنية، بنية دكتورة، وصاحب الموكب صغير هو اللي بدا الموكب، علي دكتور هسه طب أسنان مرحلة ثانية، وعندي أحمد الكبير مهندس اتصالات، وعندي حسين ثالث سنة هندسة أجهزة طبية، وأنا مهندسة، وأني يعني خادمة موسى بن جعفر عليه السلام، وتعلمنا على هاي الخدمة. وأنا صحيح صاحبة أيتام يعني، وهاي أسوي سلفة هسه من يخلص الموكب أني أسوي سلفة وما أستلمها للسنة بالدائرة، يعرفوني وهسه يشوفوني يعني الموظفين اللي وياي بالدائرة، بأن أنا من أسوي وياهم سلفة اسمها هاي السلفة سلفة موسى بن جعفر عليه السلام.